You're the only one for me, Allah. Your love is all I need, Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. وما تشاءون إلا أن يشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليما حكيما. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.